Voilà l'arrivage تاع نهار اليوم، بسم الله ما شاء الله، كل خير راه موجود خاوتي، ربي يبارك، ارقام بزاف مليحه. نبدا لكم منا من ال Honor l'X 9 B 5G، هذه بال kit خاوتي، فيها 3 couleurs ولا 4 couleurs عندنا منها، رانا غير زدنا برك. هذه السومه درنا لها 6 ملايين و250. والحاجة المليحه بزاف انه فيها كتمان، هذه بتجي بال kit 12 256 جيجا، ماشي la RAM 8. هذه درنا لها 62 ونص. عندنا Smart 8، Smart 8 ثاني مليحة بزاف. رانا حنعتو لكم هكذا يعني باش الاخر les boîtes برك، la fiche technique وال design والاخر شوفوها في اليوتيوب والله. عندنا Smart 8 في 128 جيجا، عندنا في 64. Smart 8 راهي ديما متوفرة عندنا، نخدموا فيها بال quantité، بسم الله ما شاء الله. عندك فيها ال 464 دارت 1750، وعندك ال 428 دارت 1950، وعندك هديه من المحل. عندنا Note 13 828 جيجا، بسم الله ما شاء الله، راه متوفر normalement في deux couleurs، في ال bleu وعندك في ال gris. هذا سمتو 38 ونص، 38 ونص. عندنا ال Hot 40 i ثاني راهي disponible عندنا normalement les deux versions، 428 وعندنا في ال 8 256. 428 دارت 2190، وال 256 ولا حاجة كيما هكا، normalement 256. صابرونا برك دوك نوريو الخاوت هنا. Voilà، هيه لي la RAM تاعو 8 256 جيجا ثاني راهو disponible. هذا ما عنديش سمتو شحال exact، من بعد ان شاء الله رانا نحط لكم الاسعار. عندنا ال A 15، ال A 15 اليوم دار 2890، 2 ملايين و890، راهي متوفرة ب les couleurs، رانا زدنا غير منها، راها disponible في المحل. عندنا ال Realme 11 ثاني راهي متوفره، السومه 42 ونص. عندنا ال Oppo A 78 828 جيجا دارت 36 و90. ال A 3 Pro 5G 63 و80. عندك C 67 8 256 جيجا ثاني راها disponible. عندنا 12 Pro Plus، ربي يبارك. ال Hot 30، ال Hot 30 اللي فيه سومه بزاف مليحة نهار اليوم. عندك ال 828 جيجا، السومه 26 ونص. هذه حبه شبه مستعمله، من بعد ان شاء الله رانا نطلقوها وحدها. عندك C 53 628 جيجا في 3 ملايين و90، هذا للاسف هبل في السومه، هبل هذا. عندنا C 51 ثاني طلعت شويه، 24 ونص، متوفرة ب les couleurs، راها disponible. عندنا ال Y 03 في ال Vivo، هذا دار 1990. ال M 14 اللي فيه Snapdragon 680، 2450. عندك Realme 11، 11 Pro Plus، حبه في جديد، imaginez معايا، هذه حبه في جديد، السومه درنا لها 6 ملايين و700 في la couleur هذيك الباهيه، من بعد ان شاء الله رانا نحطوها. ال Vivo راهو disponible بقوه، Y 03 راهو بقوة متوفر. C 67، la RAM هذه شحال؟ هذه 628 وال 8 256 راهم متوفرين في زوج. عندك ال Note 50 ثاني 2490، الهاتف l'incassable. C 53 ثاني هذه 628. زيد عندنا ال A 55 راها متوفرة ان شاء الله. Note 13 Pro في ال Xiaomi، ال Note 12 هذه في ال 464، هذه اقل من 3 ملايين وبمواصفات مليحه. C 65 ثاني راهو disponible في ال 8 256 جيجا. ال Poco l'X 3 Pro وال Samsung ال A 35 ثاني راهم disponibles. عندك ال A 15 ثاني زدنا لكم منها، الناس اللي جات البارح العشية وما لقاتش، 8 256 جيجا، سومه بزاف مليحه. زيدو شنو ورينا لكمش؟ المهم ال A 35، même ال A 35 عندنا فيها ثاني les 8 256، je sais pas وين حطيتها. المهم خير ربي راهو كامل كاين عندنا، نبيعو لكم ونبدل لكم. رانا نعتنا لكم غير l'arrivage تاع نهار اليوم، السلعة راهي على بعضها و les couleurs كاينين. ال j'aime وال partage خاوتي، مرحبا بكم في محلكم، نبيعو لكم ونبدلو لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.